عليكم. جبت لكم وصفه البسبوسه رائعة، شفتوها طرية ومذهبه كي الذهب. هذه هي البسبوسه العيد اللي كل واحد لازم يجربها بمقادير بسيطة ومن مطبخك، والسر في لمسه صغيرة تغير كل شيء. خليكم معايا خطوة بخطوة وصدقوني هاد الوصفة راح تبهركم وتخلي كل اللي ذاقها يقول منين شريتيها. نبداو بسم الله على بركة الله بالمقادير والطريقة التحضير في نفس الوقت. خليكم معايا وما تنساوش تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس باش يوصلكم الجديد. كنحتاجوا هنايا جوج بيضات، كاس سنيده، ربع كاس ديال الزيت، كاس ونص سميده رقيقه، نص كاس ديال السنيده ديال الفورص، عفوا نص كاس ديال الفورص. كنعبروا كلشي بكاس العنبه، وجوج خمارات حمرين وفاني وقبصه ديال الملح. كنطربوا دوك جوج بيضات والسنيده وقبصه الملح والفاني مزيان، نطربوه مزيان بالطراب يدوي. ومن بعد كنزيدو الزيت شوية بشوية تدريجيا، كنزيدو الحليب، كاس ديال الحليب، وكنخلطو بالخلاط. عندك جوج بيضات، اجيو نديرو بسبوسه العيد، راه كتجي رائعة، جربوها. كنتمناو تبقاو حتى الاخير باش تعرفوا السر النجاح بسبوسه. كنزيدو كاس ونص سميده رقيقه تكون نوعية جيدة، وربع كاس ديال الفورص. السر هي البسبوسه ديالكم باش تجيكم ناجحة 100%. ما تكتروش السميده باش ما تجيكمش مدقصه. تبعوا هاد الخطوات وان شاء الله غتنجحوا في اول تجربه. البسبوسه راه كتجي رائعة. صافي هنايا كنديروا جوج خمارات حمرين صافي، وكنخووها في ال moule. شفتوها كي كتجي مذهبه، وكنسقيوها بال sirop. هنايا درت كاس ديال الماء ونص كاس ديال السنيده وطريف ديال الحامض. تنخليهم حتى يغلاو وكنسقيو بها البسبوسه ديالنا، كتجي مسقيه. هنايا سقيوها مزيان، ما تخافوش تقولوا راه غادي تجي دايرة ميها. سقيوها قد ما سقيتوها قد ما كتجي رائعة وفتيه. كنجيبوا المربى من بعد ما سقيناها، مربى ديال المشماش او اللي كتختاروا نتومايا. صافي كندهنوها وكنرشوها بالكوك. جربوا اخوتي هاد الطريقة، راه كتجي بسبوسه ناجحة. اللي ما كتنجحش ليها البسبوسه جرب هاد الطريقة، راه وصفه اقتصادية وفي متناول الجميع. وفرحي وليداتك في هاد العيد، صوبيها بعينك مغمضين، كتجي وصفه ناجحة 100%. وبهري بها ضيوفك، وصفه في متناول الجميع. غير بجوج بيضات هانتي صوبتي كيكة رائعة، بسبوسه عفوا رائعة. راه كتجي top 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 top، رائعة رائعة، ما نعاودش لكم. راه المذاق يا سلام، بلا كثرت دير ليمون دير هادي راه اقتصادية اقتصادية. بداك الشيء اللي عندك في المطبخ ديالك صوبي بها البسبوسه، راه كتجي فنه. شتي تبارك الله راه كتجي مفشفشه، شفتوها كي كتجي ومحمره. شفتوا؟ وما تنساوش ليا خوتي ديروا اللايك وتشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس باش يوصلكم الجديد ان شاء الله في وصفه القادمة بحول الله.